اخر story غنهضر فيه هو هذا. دابا غادي ندوزو لستوريات زوينين. سمحوا لي حيت مقربة وجهي، حيت لابسه débardeur. المهم والله ما عرفت شنو غادي نقول. ان شاء الله اليوم غادي نوريكم الدار الجديدة اللي سكننا فيها. صراحة واعره، عجباتني، زوينة بزاف. والله ان شاء الله غادي يجيو فيديوهات واعرين بزاف وغيعجبكم الحال. انا الحاجة الوحيدة اللي مفرحاني، وانا ما كنسب حتى شي واحد، ما كنجبد حتى شي واحد، ما شي واحد تفرج فيه وما عجبنيش ما كنكومونطيش ليه بشي commentaire خايب ابدا. علاش؟ لانني انا ما بغاش ندي حتى شي اثم نهائيا. يعني حد ما كتسبي واحد الانسان وكيقرا هذاك les commentaires وتيقول الله ياخذ الحق، يعني هذا السيد هذا ولا هاد السيدة ما درت لها حتى شي حاجة ودخل كيسبني وما عارفنيش، راها اثم خايب مع الله سبحانه وتعالى. وخلي كل واحد من الله.